عبد الرزاق مشى من اطيب دراري مشى. عبد الرزاق مشى عباد الله، وصيفط الوالدين وصيفط الاولاد. الله ربي الله واش دق الله. الله من المحكمة الموقره، وكنطلب من سيدنا الله ينصرو على هاد الكارثة اللي وقعات في هذا الحي، اللي الدري مشى هو الصديق ديالو، خلاه تبرك وصيفط ليه حجره فرق عليه راسو بضربته وموتو. اللهم اني هذا منكر، اللهم اني هذا منكر. راه حنا دابا لا شتي الوالدين ديال هاد السكينه، راه لا حول ولا قوة الا، راه الوالدين تغلبوا وباتهم تغلبوا، يعني ما بقاو ما يردوا. ما عرفتيش انت شنو هو السبب؟ ما نكذبش اخويا، من السبب ما شفتوش، ما نكذبش على راسي. انا اللي كنطلب هما هاد الناس ياخذوا لي بحقهم. كيفاش وقع لكم؟ يا استاذ، واش انا كنت معاهم؟ لا، انا ما كنتش معاهم. غير الحكومة المخزن جا عندي في واحد الوقت ديال 3 الليل، كيطلب مني la carte nationale ديال الدري ولدي. مني سولتهم قلت لهم اودي واش مشدود؟ اشنو قالوا لي؟ قال لي راه عندنا، راه ما عنده والو، حتى حاجة ما عنده. واش ملي تجي عندك جوج ديتيات و planteur تجي عندك حتى لهنا وتقول لك اعطيني البطاقة ديال ولدك وولدك ميت؟ لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. شحال في عمره؟ شحال في عمره؟ 17 عام وشي حاجه. اللي قتلوا ولد هنا؟ الولد هنا صديق ديالو. يا استاذ العزيز، انا كنطلب من الله وانتم تعاونوني باش يعرف كل شيء، باش المغرب كله يعرف بان ولد نور الدين مات، وغادي ناخذ حقي لاي واحد، اي مواطن ناخذ ليه حقه. علاش؟ حيت انا مدفون هنا في هاد الدار هادي، ما كيعرفوش الخدمة ديالي طويله. علاش نضيع في ولدي؟ علاش نضيع فيه؟ انا عندي 60 عام، هو عنده 17 عام، وكنتمنى منه التوفيق، وكنتمنى منه باش يكون في المستوى العالي، وكيخدم في برنامج مداوله ديما تشوف راه مثل مع البسطاوي، مثل مع النجوم الكبار. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش توصلوا بالاخبار الحصريه ديال موقع كازاوي.